السلام عليكم اخوتي، نتوما مزيانين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى الفيديو يجبركم في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي، وفي تمام الصحة والعافيه. وهاي ماما. السلام عليكم الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هانيين؟ كاين شي حرارة ولا والو؟ والله الا جبرتونا، تبارك الله، الحرارة الحراره. قلت راه نخرج هكا كبيرة للمدينة نتبردو ونجي بحالنا. ها هي الاموره، رد من الاموره، ها هي امان. ما قلت واحد الكلمة عزيزة دايما كنقول السلام الحبايب ديالي، الخوت ديالي، أم ديالي، يعني هيبدا تدخل وتخرج في الهواء. أم ديالي. كما قلت فيديو خارجي. شوفوا. المهم اخوتي، ها حنايا. عرفتوا دابا 11، شوفوا. 11 الحمام اخوتي. مبغاش يتقرا 11. الحمام بلا سطوله. والله اليوم اخوتي انا جالسة ما خدمتش اليوم. هذه دابا ما دخلش على 7، 7 نقول تبارك الله حنا خدامين. ايوا اليوم عاد جلست هي. ما كوثر. عندنا فوق قايله كتقول يلا نهبطوا المالتي ديالنا. لا. نهبطوا. هي لا نعسه والله لا. ما قدرناش يا خوتي، عرفتي في الصباح بعد الاكسجين في الزنقة ما كاينش. والله الا مشيت الهوا الشغل سخون. ديالي وجيت. دابا خارجين خريجة هيدا الهوا تبارك الله، ندورو دويره المدينه، عنطقوا رجلانا وصافي ونرجعوا بحالنا. كانت غتموت، غيتقطع على يدها. ها يا بعد يا خوتي ما قلت لكمش الا سنوريكم يدي داك. ها الصور شي لا في ساعة. اخوتي، شوف اخوتي يدي كيف هو منفخ هذا الاصبع هذا، لا لاحظتو. ودابا بغيت نحلق يدي كامل. انا غنزل لكم les photos ديال يدي كيفاش كانوا دابا، وشوفوا اخوتي كيفاش كنت صافي كنقول صافي غادي يقطعوا لي يدي، وصافي مشيت عند الذهيبيه، ولكن كنوري له يدي كيقول لي يدك منفوخ بزاف، ما نقدروش نواليو لك في يدك، خصك الطبيب، خصك الطبيب. صافي ديالي كان كيمشي ويجي، والله العظيم زيرت لي الخاتم على يدي. ايوا جات ماما في 4 الصباح. شوف 4 الصباح كتقول لي يدي قدام فينا انتينا، زعما الصراحة صاحبه الكوارث، زولت الخاتم من هنا وعملتها في الصباح هذا. دابا مشيت غير قيصه، ما جيت باش نجبدها ما بغاتش تجبد. والله يرزق ديك الصبر. تينا وصافي. تجبد. انا اختي ما كنمشي المشاكل. كما كتشوفوا اخوتي واقف الناس اللي كيسولوني علاش غبتي، علاش غبتي، السبب ديال الغياب اخوتي هو العمل ديالي. والله يخليكم لي، شكرا بزاف على تشطنوا بالكم عليا، شكرا بزاف. ودابا قلت نشارك معكم، ما اديت اخوتي ندخل الكوزينة في الحراره. والله العظيم ما خليكم معنا خوتي حتى الاخر ان شاء الله. السلام. المهم اخوتي كما كتشوفوا دابا الا وصلنا للدار من العشاء وتعشينا. هاي دي باقي. حتى انا باقي ليتي. كيف ما قلت لكم تعشينا، دابا جبرت نكمل لكم على الفيديو باش نطلقوه ان شاء الله يا ربي. هيا ماما. السبب اخوتي علاش ما كملت لكمش على الفيديو، راه حنا عملنا شوية طيبين وكنا زعما ناويين نشاركوا معكم العشاء ديالنا، وبالسبب امر ديالي اختنقات. والله الا خوتي ما عرفتش الا شمت الريحة دابا بحال د الشوا، ماشي الشوا، الدخان، الا شماتو كتخنق برا. والله العظيم ما نشوفوها طلعت في السرجم كتشعبر بحال القطة مسكينه، تخانقت عليها باش ما شاركناش معكم العشاء ديالنا. سمحوا لنا وجيت نعمل معكم فيديو، سمحوا لي بزاف اخوتي العزاز اللي كيسولوا فيا واللي كيقولوا اختي رشيده فاش غبرتو. اختكم رشيده عام مع العمل، راني اخوتي متلوفه بالنعاس، والله العظيم ما كنعش، يعني يوميا كنجي حتى 6 الصباح، يعني نعس يتساعد ما قالنا 10 كنمشي الشغل ديالي، يعني للمدرسه. انتم عارفين انا كنخدم في المدرسه، كاينين بعد منهم بيقولوا لي اختي رشيده المدرسة شدت، ولكن اخوتي حنا ما علموناش بصفه، دائما كيعلمونا في شهر 7، كيعلمونا كيقولوا لنا صافي اللي بغى يخرج يخدم الله يسهل عليه للزنقه، اللي ما بغاش كتوقف الخلصة ديالك. يعني حنا هاد الشهر هذا السنة هذه ما علموناش. كنسمع بعض النساء كيقولوها، ولكن الكلام ماشي مأكد. انا بالوسواس اللي فيا والله الا يوميا عليا كنمشي، والفيديو هو خوتي كيشهد عليا، والله العظيم الا يوميا كنمشي للمدرسه. واخا المدرسة خاويه، يعني بان فيها التعليم الاولي، يعني عندهم امتحانات والا ولا اساسي. اساسي التعليم الاولي عندهم والا امتحانات، يعني الله اعلم. المهم مدرسه بقى عامره، ما ماشي خاويه، المدرسة عامره، والمدير ديال المؤسسة فيها، يعني الحارس، كلشي يتكلنا فيها، الى يتكلنا دائما كنمشي. على هاي اخوتي باش ما كنشاركش معكم الفيديوهات، والكسوله كتبقى ناعسه والولاد عاوني يا خوتي. على هاي باش ما كنشاركش معكم. وكنشكركم بزاف اللي كتسولوا فيا وكتقولوا لي اختي رشيده علاش ما كتشاركش معنا وعلاش ما كتنزلش. شكرا بزاف، وكنشكر جميع الاخوان اللي كيصيفطوا لي في الواتساب وكيسولوا فيا. هذه كنهديها لكم العزيز والغاليين. ولالا وئام اليوم تشدت للخاتم على يد نهار بحال بالحق بغيتها لا والله. زولت اخوتي وباقي كيحرقوا منفخ. بزاف اخوتي ديال الحاجات كيجيو هايتا في الدار والعائله، ماشي اي بيت عنده اسرار، اي بيت عنده اسرار ديالو، اي عائلة عندهم اسرار ديالهم. ولكن اخوتي سمحوا لي انا ما كنشارك معكم الا الحاجة الزوينه، وإلا فين تشوفني متبسمه وتشوفوني ابتسامة على عيني وعلى وجهي والفرحه على وليداتي، يعني شي حاجة تنهي المشاكل. ما نقدرش نقولها لخوتي المغاربه، ما نقولهاش لخوتي المتابعين العزاز الغاليين ديالنا. اي بيت عنده اسرار ديالو، اي بيت عنده مشاكل ديالو. راني اخوتي ما شاركتش معكم يعني بصفة، يعني بزاف د الحاجات، بصفة العمل ديالي وبصفه بزاف د الامور اخوتي، وكنعتذر منكم بزاف بزاف. شكرا بزاف. وهذاك الفيديو ديالي معكم، ما تنساوش رشيده وئام من البسيمات ومن التعليقات الزوينين ومن ال partage مع احبابكم وصحابكم واخواتكم. وتحية للمغاربة داخل الوطن وخارج الوطن. وانا اليوم خرجتكم عملت لكم دويره في المدينة وكملت على الفيديو في الدار. السلام عليكم. كان هو هذا الفيديو ديالنا فيه، كنتمنى انه يعجبكم. ما تنساوش like وتبارطاجيوه مع الاصدقاء والاحباب ديالكم بطبيعة الحال كما العاده. اللي كيشوف فضلا رشيده وليس وئام امرا، وكنحماق عليكم. بسلامه. اجي قول لي بقى.